حين تنظر إلى الأمازون من السماء لا ترى غابة فقط، بل بحراً أخضر لا نهاية له، أشجار متشابكة كأنها أمواج متجمدة من الحياة، وضباب يتصاعد من أعماقها مثل أنفاس الأرض. هنا يبدأ كل شيء بصوت خافت، نسمات رطبة تمر بين الأوراق، وقطرات مطر تسقط ببطء، ثم فجأة ينفجر الكون من حولك بالحياة. أصوات الطيور، نداءات القرود، صرير الحشرات، همسات الماء المتدفق، كأن الغابة كلها تعزف سيمفونية لا تنتهي.